أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدينا آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا الشهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. صدق الله العظيم. إلى اللقاء. وبارك عليه وعلى رحمك يا رب العباد رجائي ورضاك قصدي فاستجب لدعائي رحمك يا رب العباد رجائي ورضاك قصدي فاستجب لدعائي وإماك أبغي يا إلهي راضيا وإماك أبغي يا إلهي راضيا منك الرضا فزد بولاي. Okay, thanks. Bye.